عليكم حبايبي، شلونكم؟ اليوم راح اسوي همبرجر بالدجاج. هذا عندي نص كيلو، هنا انا مخلي رشه ملح، هنا أنا عندي بهار، هاي عندي معلقة powder من ثوم أو معلقة powder من البصل، وهاي عندي البهارات السبعة، هاي عندي قرنفل همين شوية، يعني حسب الرغبة، انتو بكيفكم بعد تخلون أكثر أقل، وهاي عندي خاشوقة مال شاي فلفل أسود. هسه راح أضيفهم. هاي عندي هنا خبز مطحون همين. وارجع لكم حبايبي. هسه حبايب قلبي سويناها مثل كرة، خليها هسه هنا حبايب قلبي الهمبرجر صارت تخبل، وراح افرسها اخليها.